السلام الله. المهم مبروك علينا التاهل، فرحنا. دابا باش فرحنا غادي نهضروا في شي مواضيع، في شي نقاط مهمه، ماشي في مواضيع. المهم هاد ال Coupe d'Afrique بينت حاجة واحده، بينت باللي الركراكي احسن مدرب داز في تاريخ المغرب، ما كاينش اللي غيحيدها ليه، وكياكدها نهار على نهار، حيت حنا كاملين مغاربة كلشي تيرا فيه. تخيل الركراكي عامين ديال كلشي كيم attaquer فيه، كلشي مشى الاولمبيات يتفرج في لا غادي يشوش على السكيتي ويبغى ياخذ اللقطه، مشى يدعم الشبان في كاس افريقيا وبغى يتصور، بغى يدير، مشى عرفتي وما خلاو ما داروا ليه. تيجي تلقى واحد تيحلل الماتش عنده écran في الدار كيحرك لعاب صبعو كيضرب به 30 كيلومتر، تيولي الركراكي اش غيدير، وعنده متابعين ومتبعينه، تعطيه خمسة tournoi ديال 5-5 في رمضان، تعطيه يشدو ما يدير بهم والو، كيسحبوا ما راه كورة راه ساهله. صاحبي بنادم تيتسرح بزاف وكلشي كيبغي يعطي الخطة وكلشي ورك عليه. حنا ما نساوكمش، دابا فرحوا معنا ولكن ما نسيكمش. المغوبيه ديك خالد ياسين هذاك قبيلة كيتصور معاه شيبو هذاك السبسي، وراه وشحال انتقدوه شحال ضربوا فيه، قبيلة كيتصوروا فيه وكيعنقوا فيه، دابا ولاو فرحانين كي تاخذ مع حتى نهار وعام كله تتيري فيه بستوريات وتكتب عليه بقالوت، ودابا كلشي باغي يتصور. سد لكم الفام. يربح ليسوتو ب7 فرقه عيانه، تعادل مع ملاوي وناري هذا مع غادي مع الفرق الكبار. كيسحابوا دابا راه حنا كتلعب نفس النهج، باش كتلعب مع فرقه صغيرة تلعب مع فرقه كبيرة. هو دابا هو لعب مع الكاميرا، هو لعب مع نيجيريا، هو يلعب مع السنغال، راه ال Coupe d'Afrique هو جابتهم كاملين. واش ما عندكمش الثقة في واش مدرب رابح البرتغال ورابح اسبانيا ورابح بلجيكا وتضربات فرق كاملين وخاسر مع فرنسا بالتحكيم، وباقي انت كتشكك فيه لا حكاش غادي مع فرق الكبار. راه حنا اللي فرقه كبيرة، هما راهم ما خاصهم يخافوا منك. انت صاحبي وترى اش كديروا الهضرة بزاف. دابا كلشي فرحوا، دابا شوف فرحوا وان شاء الله دابا ان شاء الله الكاس كلشي غيديه، ولكن اسد لكم فامكم شوية، سدوا الفام. دابا ما بقاش لازم اي واحد يفهم في الكورة، اي واحد تيهضر كلشي ولا كيعطي الخطة، لا لعب هذا ولا لعب هذا. الغلط اللي دار بالعكس الركراكي، الغلط اللي دار انا هو اللي دار الخاطر لشي قهويين، راه قهوي اليوم تقال ليه بيلانتي، هذاك راه غادي عنده قهوي قور في بونتوش الرحيمي غادي. كنت دابا شي جوج لعابه مزيانين كون ينفعونا غادي بهذوك. دابا كنديروا changement ات، الفرقة بزيد لقدام، كنديروا changement ات، الفرقة كتبان لك راجعه للور. هنا الخطا الوحيد اللي دار الركراكي اللي متفق مع اي واحد، الخطا هو هذا. ولكن دابا quand même فرقه غادا وكتوقف، اللعابه تايقين فيه، كيلعبوا كيفاش جامع l'équipe ديالو، تايق في اللعابه ديالو، النتيجة راه معاه. صافي بنادم تيقول لك شوف الاعمال بالنيات، بنادم تيخلص لشي عمل الله تيجازيه. وديما المغرب وان شاء الله ال coupe ما يخرجش من المغرب. السلام عليكم ورحمة الله.